السلام عليكم، معكم بروميس. الفيديو جديد اليوم جبنا لكم الكاميرا الغنية عن التعريف، ال garde corps من شركة بروميس، اللي كتحتاج على ثلاثة ديال الكاميرات كيف ما كتشوفوا معنا هنايا. المهم هذا déjà الموديل اللي محلول، وغادي نحلو لكم هذه باش تشوفوها كيفاش كتجينا في البواطه ديالها وكل شيء، ونكتشفوها ان شاء الله جميع، ونهضروا لكم على الميزات ديالها، على الطريقة كيفاش كتخدم وعلى كل شيء ان شاء الله. بسم الله نبداو. كتجينا على الشكل التالي. واول حاجة ديما اللي كتعرفوها وغادي تبقاو تشوفوها معنا كل مرة هي ال contrat de garantie اللي فيها عام ديال ال garantie، وكتجينا من الشركة اللي هي هذه، كتجي على التالي وفيها كاع المعلومات ديال الشركه، الارقام ديالهم وكل شيء، باش الا كان في حاله طرا شي مشكل ولا شي حاجة كتصلوا بهم وكيقضيو معكم ان شاء الله الغرض. من بعد la garantie كنلقاو هاد اللوح ديال الطاقة الشمسية اللي هاد الكاميرا هذه كتوفر على جوج، الثاني راه هو غير كاين غير لتحت، ان شاء الله غادي نجبدوه. جوج الالواح ديال الطاقة الشمسية باش كيشارجيو لينا الكاميرا ديالها. كيجيونا مع هاد les supports هادو ديال اللوحات ديال الطاقة الشمسية باش كيتركبوا في الحيط ولا على حسب فين انت غادي تركبهم. وكتجينا الكاميرا على هاد الشكل هذا اللي هي هذه راه خدامه، بغينا نوريكم كيفاش كتخدم وكل شيء. وهذا هو اللوح الثاني، هذه هي الكاميرا، وكيجينا معها الكابل ديالها اللي كيربط الالواح ديال الطاقة الشمسية بالبطاريه ديالهم اللي هو هذا كيجي على التالي. وكيجيونا معها الفيسات والبيزاكرات ديال الحيط باش كتركب سوا الكاميرا سوا دوك les supports ديالها، وهذا الشيء اللي كيكون في الكرتونه. ودابا ندوزو نشرحو لكم على الكاميرا كيفاش كتخدم، شنو الميزات ديالها وكلشي داكشي ديالها ان شاء الله. خليكم معنا في الفيديو. بالنسبة للكاميرا ال garde corps المعروفة ب garde corps ديال بروميسل، المهم بالنسبة لواحد المعلومة غادي نقولها لكم هي انه راه بروميسل كتكون مكتوبة في الكاميرا، وهذه هي الكاميرا الاصلية ديال بروميسل. يعني في حاله خديتوها من شي بلاصة ولا شي حاجة لما كانت مطبوعة فيها بروميسل راه ماشي l'original. بالنسبة لهاد الكاميرا هذه راه كتحتاج على ثلاثة ديال الكاميرات اللي كلهم قابلين للحركة اوتوماتيكيا غير من التطبيق اللي عندكم في الهاتف. وحنا غادي نوريكم الطريقة كيفاش تكونيكتاها بالتطبيق، كيفاش كتحكم منها بالتطبيق وكل شيء. دابا غادي نهضر لكم غير على الكاميرا والميزات ديالها، ومن بعد عاد باش ندوزو للتطبيق. بالنسبة لهاد الكاميرات هادو راهم بثلاثة قابلين للحركة اوتوماتيكيا، فيها مستشعر الحركة ذكي اللي اذا داز شي واحد من حدا الكاميرا كتبقى متبعة حتى كيتحيد من l'angle ديالها ولا من ال zone اللي شاده هي. وفي الليل الا داز من حداها شي واحد كيشعل 18 ال projecteurs LED اللي كاينين في هاد الكاميرات بثلاثة، وحتى هنايا كيشعلوا ب 18، وفيها 8 اضافيين ديال l'infrarouge. وفيها جهاز ديال الانذار اللي ذكي كيوصل اذا داز شي واحد حدا الكاميرا ولا شي حاجة، ولا قرب شي واحد من الكاميرا ولا على حسب انت فين حاطها، كيوصلك ديك الساعة اشعار في الهاتف ديالك نيشان بلي راه شي واحد قرب الكاميرا ولا قرب البلاصة ديالها. وفيها حتى مكبر الصوت، يعني تقدر انت تهضر مع الناس من التليفون ديالك ويسمعوك من الكاميرا، وفي نفس الوقت هما يقدروا يجاوبوك من الكاميرا وتسمعهم انت في التليفون ديالك. وبالنسبة لهاد الكاميرا هادي راها كتخدم بجوج ديال الالواح ديال الطاقة الشمسية اللي كيشارجيو لك 6 البطاريات اللي هما فيها هنايا، باش تضمن انه الكاميرا ديالك تبقى خدامه لاطول مده وما عمرها تطفى يعني. وبالنسبة للتركيب ديال الالواح ديال الطاقة الشمسية راه ساهل بزاف، حنا غادي نوريوكم كيفاش. يعني كتاخذ هاد الالواح هادو بحال هكا، كيكونوا عاطينك مع كل لوح واحد الكابل اللي هو type C، ها هما جوج الالواح بجوج بيهم تيكون فيهم، وكيكونوا عاطينك معاها هاد الكابل كما وريتكم في الاول ديال الفيديو. كتدخل الاول في هاد ال port هذا ديال الكابل بهاد الطريقة هادي، وكتدخل الكابل ديال اللوح الثاني حتى هو بهاد الطريقة هادي، وكتركب الكابل ديالك ديك الساعة هنايا وصافي. وهاد الالواح ديال الطاقة الشمسية كيبقاو يدوزوا الطاقة للباتريات وكيشارجيوهم باش كتضمن انه الكاميرا ديالك كتبقى خدامه. بالنسبة لدابا غادي نهضروا لكم على كيفاش كتركبوا la carte SIM ولا carte mémoire ديالكم باش انها كتخدم لكم الكاميرا. مهم بالنسبة la carte SIM، اول حاجة غادي نهضر لكم عليها هي قبل ما تركبوا la carte SIM ديالكم في الكاميرا ديروها في شي تليفون، ديزاكتيفيو منها ال code PIN، حيت ما كاينش شي طريقه ولا شي option باش انك تحيد ال code PIN من الكاميرا. Donc la carte خصها تدخل في الكاميرا بلا code PIN. Donc غادي تاخذ la carte ديالك، كتركبها في تليفون، désactiver ال code PIN ديالك، وديك الساعة ركبها هنايا. بالنسبة لطريقه التركيب راه ساهله، كتحل هاد البلاصة هادي، كتلقى جوج ديال les ports، ها هما جوج ديال المداخل، واحد فيهم ديال الكاميرا، واحد فيهم ديال la carte SIM، واحد فيهم ديال la carte mémoire. كتركب la carte mémoire ديالك عادي، وكتطلع لك هنايا بلي راها خدامه. في هاد البلاصة هادي بالضبط كطلع لك واحد الضوء الليموني، وعرف بلي la carte ديالك راها خدامه.